هادو اسرع فطائر تقدروا توجدوا، كيجيو لذاذين دغيا، كيوجدوا في 15 دقيقة كيكون كلشي واجد. ضروري ما تجربوهم، كيجيو معلكين وبنانين. في bol كناخذوا بيضة وحده، كاس ديال الحليب، خميره ديال الخبز، الملحة، شوية ديال السكر باش كيجيو محمرين، الزعتر، 3 المعالق ديال زيت البلدية و la crème ولا الخاصة بالطبخ. كديريها 5 دراهم عند مول الحانوت. انا خديت 100 مليلتر، كيعطينا واحد القوام رائع للعجينه. كنضيفو من بعد 2 كؤوس ديال الدقيق مع خميره الحلويات من فئة 8 غرام. كنخلط كلشي مزيان وكنخليه على جنب. كناخذ هاد les moules هادو، كندهنهم بالزبده وغادي نكب فيهم الخليط ديالي. كما كتشوفوا، الخليط راه كيكون ثقيل شي شويه. هنا خديت الطون ديال المطيشه، كندهنو على هذا الشكل. كندير مباشرة الفرماج. بغيتو ديروا البصله، ديروها معسله، ديروا الفلفله، ديروا الزيتون، نتوما كيبقى لكم، ديروا les champignons، يمكن لكم ديروا حتى الكروفيت. المهم كيبقى لكم الاختيار. انا درت الفرماج الموتزاريلا والفرماج الاحمر، الزيت البلدية والزعتر، ودخلتهم الفران. دغيا طابو، même pas ما نقولش لكم 15 دقيقة كانوا واجدين. شوفوا ليا التحميره، ما شاء الله جاو لذاذين. يمكن لكم تسجلوا الوصفة عندكم باش تجربوها لوليداتكم. وجاي دابا الدخول المدرسي، هاد الوصفة ضروري ما تسجلوها، غادي تولي معتمدة عندكم، وبالصحه والراحه.